السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لجميع المتابعين. موضوع حلقتنا أو موضوع هذا البث المباشر، وكما هو واضح في عنوانه، وهو ما الذي يجعل إنسانا أو شخصا غير محبوب عند الآخرين رغم طيبته. سوف ندخل في تحليل نفسي متعدد الأبعاد لنعرف الأسباب الحقيقية وراء هذا. إذا ندخل مباشرة في الموضوع، فالبث سيبقى محفوظا على القناة، يمكن لأي أحد أن يعود إليه فيما بعد ليستمع. فعلى بركة الله، كمقدمة، فكثيرا ما نصادف أشخاصا نعرفهم بأنهم طيبون مسالمون، لا يؤذون آخرين، يسارعون في مساعدة الناس من حولهم، ومع ذلك لا يحظون بالقبول الاجتماعي أو بالمحبة التي يستحقونها. قد يسأل أحدهم: لماذا لا يحبني الناس رغم أنني لا أؤذي أحدا؟ أو أنا أفعل الخير طوال الوقت، فلماذا يتجاهلونني؟ أو لماذا ينفرون مني؟ وهذه الظاهرة رغم بساطتها الظاهرية تنطوي على تعقيدات نفسية واجتماعية عميقة. فالطيبة وحدها، طبعا رغم أهميتها، هي لا تكفي لبناء علاقات اجتماعية صحية أو لجعل الإنسان محبوبا. وفي هذا البث إن شاء الله سأستعرض عليكم مجموعة من النظريات النفسية التي تفسر لماذا قد يكون الإنسان طيبا لكنه غير محبوب، مع التركيز على الجوانب السلوكية العاطفية والاجتماعية والمعرفية. مرحبا بجميع من التحق بهذا البث، فضلا وليس أمرا، المرجو وضع الإعجاب حتى نضمن عدم انقطاعه. إذا نبدأ بأولا، وهي نظرية التبادل الاجتماعي. تقترح نظرية التبادل الاجتماعي التي طورها جورج أومانس أن العلاقات الإنسانية تحكمها مبادئ اقتصادية غير معلنة، فنحن نميل إلى من يمنحنا فوائد أكبر، عاطفية، اجتماعية، مادية، نفسية، مقابل تكاليف أقل. فالإنسان الطيب أحيانا لا يدرك أن الطيبة ليست دائما فائدة متبادلة. وحتى تفهموا أقربكم، فمثلا إذا كانت طيبتك تبدو تملقا أو ضعفا، فقد ينظر إليها على أنها علامة على عدم الثقة في النفس أو انعدام الحدود. وإذا كنت طيبا بشكل مبالغ فيه دون أن تعبر عن ذاتك أو رغباتك، فقد تشعر الآخرين بالارتباك أو بعدم الأصالة. وإذا كانت أيضا طيبتك تثقل كاهل الآخرين، كأن تكون دائما متاحا للمساعدة حتى على حساب نفسك، فقد يشعرون بالذنب أو الانزعاج من هذا. فالطيبة هنا قد تفسر لا كقيمة بل كعجز عن فرض الحدود، أو كاستراتيجية للحصول على القبول مما يقلل من جاذبيتها. نمر الآن إلى النقطة الثانية، وهي نظرية التعلق. فقد طور بعض علماء النفس نظرية التعلق التي تفسر كيفية تشكل العلاقات العاطفية منذ الطفولة. فالشخص الطيب قد يكون ناتجا عن أنماط تعلق غير آمنة، خصوصا التعلق القلق،
مثل هذا الشخص يبالغ في العطاء ليضمن بقاء الآخرين بجانبه. يقدم الطيبة كوسيلة للتحكم غير المباشر في العلاقة. وعليكم السلام أحمد، مرحبا بك. يقدم كما قلت الطيبة كوسيلة للتحكم غير المباشر في العلاقة. فإذا كنت طيبا بما فيه الكفاية آه، تظن أنهم لن يتركوك، لكن هذه الديناميكية تشعر الطرف الآخر بعدم التوازن أو حتى بالاستغلال العاطفي غير المقصود، مما يولد الابتعاد بدلا من التقارب. فالطيبة في هذه الحالة ليست تعبيرا عن النضج العاطفي، بل عن خوف دفين من الرفض، وهو أمر قد يدركه الآخرون على المستوى اللاواعي. النقطة الثالثة وهي الذكاء العاطفي. فبحسب دانيال جولمان فإن الذكاء العاطفي يتألف من 5 مكونات رئيسية. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا لجميع من حضر معنا هذا البث، مرحبا بكم. فعنوان البث وموضوعه مكتوب على العنوان. إذا كما قلنا، فبحسب دانيال جولمان فإن الذكاء العاطفي يتألف من 5 مكونات رئيسية: الوعي الذاتي، تنظيم الذات، التحفيز الذاتي، التعاطف، والمهارات الاجتماعية. والإنسان الطيب قد يمتلك تعاطفا كبيرا، لكنه يفتقر إلى المهارات الاجتماعية أو الوعي الذاتي. قد يقول أشياء صحيحة بطيبة لكن بطريقة غير مناسبة. مثال: أنت جميلة حتى لو لم ترتدي مكياجا، وقد يفهم على أنه نقد. قد لا يدرك تأثير سلوكه على الآخرين، فمثلا عند الإلحاح في المساعدة دون طلب. قد يفتقر إلى القدرة على قراءة الإشارات غير اللفظية، فيقدم طيبته في لحظات لا يريدها الطرف الآخر. فالذكاء العاطفي إذن لا يعني فقط أن تكون طيبا، بل أن تفهم متى وكيف تكون طيبا. رابعا، نظرية الشخصية. فوفق نموذج السمات الخمس الكبرى تشمل الشخصية الانفتاح، الانبساط، الانسجام، الضمير، والعصبية. فالشخص الطيب غالبا ما يحصل على درجة عالية في الانسجام، لكن الاعتماد المفرط على هذه السمة قد يكون له آثار سلبية. ملل لا تدخل، ما ندخلك. إذا كنت تشعر بملل اطلع، فاعلم أن وعيك ضعيف، لن يصل إلى درجة لتفهم ما أحكيه. سبحان الله. كأن أحدا أتى بك يعني. الموضوع مكتوب على عنوان البث. علي الأسمري. الموضوع مكتوب: لماذا بعض الأشخاص رغم طيبتهم لكنهم لا يحظون بمحبة الآخرين، يكونون غير محبوبين عند الناس الآخرين. شكرا للايكات، جزاكم الله خيرا. إذا نكمل. فقلنا أن الشخص الطيب غالبا ما يحصل على درجة عالية في الانسجام، لكن الاعتماد المفرط على هذه السمة قد يكون له آثار سلبية أيضا، وقد ينظر إليه على أنه غير حاسم أو غير قادر على اتخاذ مواقف، وقد يستغل من قبل الآخرين لأنه لا يقول لا. قد يفتقر إلى الحدود فيغيب عن علاقاته عنصر الاحترام المتبادل. فالحب يعني الحقيقي عند الناس هو أن تكون يعني متوازنا، وليس أن تكون دائما موافقا على أي شيء بدون أي مبادئ واضحة وبدون حدود واضحة.
كما شرحت لك علي الأسمر، فالموضوع هو لماذا بعض الأشخاص يكونون غير محبوبين عند الناس رغم طيبتهم. فنحن نشرح، أنا بصدد شرح هذا الموضوع والأسباب النفسية التي تكون وراء هذا بدون وعي من الشخص نفسه. أهلا بلسم، وعليكم السلام، مرحبا بك أختي بلسم. فمن منظور التحليل النفسي، قد تكون الطيبة دفاعا نفسيا عن مشاعر عدوانية، نقص أو خزي داخلي، والإنسان قد يبالغ في العطاء لتعويض شعور داخلي بالدونية، والطيبة تصبح وسيلة لشراء الحب لا للتعبير الصادق عن التعاطف. وهذا النوع من الطيبة غالبا ما يكون مرهقا للآخرين، لأنه غير متحرر من الحاجة أو من التوقع. وفي هذه الحالة تصبح هذه الطيبة ليست مصدر جاذبية، بل مصدر توتر لا واع في أي علاقة من حولك. ولنختم ختام هذا البث، فالطيبة ليست كافية، بل أن يكون الإنسان أصيلا، فهذا هو المفتاح. يعني أن يكون الإنسان أصيلا في تصرفاته، في تقربه من الآخرين، في صحبته للآخرين. فالطيبة وحدها لا تصنع الإنسان المحبوب، فالمحبة الحقيقية تبنى على التوازن بين العطاء والحدود، بين التعاطف والوضوح، بين الرغبة في خدمة الآخرين واحترام الذات. فالإنسان المحبوب ليس دائما الألطف، بل الأكثر أصالة وتوازنا ووعيا بذاته وبحاجات الآخرين. فإذا كنت طيبا ولا تحب يعني ولست محبوبا، فاسأل نفسك: هل طيبتي نابعة من قوة داخلية أم من خوف بداخلي؟ هل أعبر عن ذاتي بصدق أم أخفيها خلف قناع الطيبة وخدمة الآخرين؟ هل أبني علاقات قائمة على التوازن أم على التضحية المفرطة؟ والإجابة الصادقة على هذه الأسئلة قد تكون بداية الطريق نحو طيبة أكثر نضجا، ومحبة أكثر عمقا، وعلاقات يعني أكثر إيجابية مع محيطك. شكرا لجميع الحاضرين، مرحبا بكم. لمن لديه أي سؤال يمكنه أن يطرحه بطبيعة الحال قبل أن أغلق هذا البث. رغم أني والله العظيم يعني قبل أن أفتح البث كتبت عنوانه، يعني كتبت العنوان حتى يتسنى للناس الذين يريدون دخول البث معرفة الموضوع.
شكرا لجميع من حضر معي هذا البث، أشكر أرواحكم الطيبة، أتمنى لكم يوما سعيدا. للناس الذين عندهم الصباح، شكرا لكم جميعا. نلتقي في بث آخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.